الله أكبر، العزة لله. 1/12/2012، كتيبة فرسان الجبل. كتيبة فرسان الجبل تضرب على حاجز المعصرة. عندنا مدفع بي بعده عبر في نفس ال الله أكبر. ما رميت إذ رميت. الله أكبر ولله الحمد. كتيبة فرسان الجبل تغطي على كتيبة المهاجرين. أبو عمر غير محلك يا أبو عمر، بسرعة شوي. انسحب يا أبو عمر. قائد اللواء في أرض المعركة يتابع الأحداث. قناص قناص. قناص قناص. قناص قناص. معك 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 ابو عمر. وين اجت الاصابة هاي؟ وين اجت الاصابة يا قناص؟ قناص. اجت قدام، اجت قدام، بس ما بعرف هون اذا في شيء، انا ماني شايف، بس بعرف انه اجت محل ما بيطلع الدش. كتيبة المهاجرين هاي الضربات مضبوطة هلا قذيفة تقوم بالرمي على حاجز المعصرة. الله أكبر والعزة لله.